السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ مصطفى. نعم. لعلك بخير إن شاء الله. الحمد لله. الحمد لله يا رب. دلوقتي عايزين نسأل على الحامل والمرضع إذا أفطرت ماذا عليها؟ عليها الإعادة. وكيف التوفيق بين حديث ابن عباس رضي الله عنه؟ موقوف، هذا موقوف على ابن عباس وخالف الجمهور. وابن عباس يقول رأيا خالف فيه الجمهور، يقول إن قوله تعالى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، يقول هي لم تنسخ، وإنما هي في حق الشيخ الكبير والعجوز والمرضى والحامل. الجمهور قالوا كان هذا في أول الأمر، الشخص مخير بين الإطعام وبين الصيام، فلما نزل فمن شهد منكم الشهر فليصم نسخ ذلك وأصبح لا خيار. فابن عباس خالف الجمهور. السلام عليكم.